سلام البنات، j'espère que vous allez bien. نكملوا la vidéo، la suite تاع la vidéo تاع البارح اللي درتها على les shampoings نستعملهم. Alors اليوم ال sujet تاعنا على la kératine. La kératine، اللي حبت دير la kératine واللي راهي متردده، ماهيش sûre. انا pour moi، انا درت la kératine، mais la kératine اللي درتها خفيفه، ماشي la kératine normale، genre bio. هاد la kératine انا ما كنتش نعرفها. كي رحت عند cosmétique اللي نشري عليه قلت له نصحني بكاش كيراتين، قال لي انا دايرين promotion على la kératine bio. قلت له c'est quoi la kératine bio؟ قال لي مليحه، الغاشي قاع يشري منها et tout. قلت pourquoi pas نسييها ما حيصرا والو. قال لي en plus مليحه، كلي ما طيحش الشعر، خفيفه، ماشي كيما la kératine normale. انا واش قلت نسييها ونجربو. سيتها، شريت une dose، سقامت لي 1000 دينار، parce que على تشري une dose يمدلك shampoing gratuit، la dose تاع shampoing gratuit. كي درتها عجبتني بزاف، en plus جاتني رخيصه. L'application درتها لي ma sœur، هي دارت لي l'application. La kératine كي ديريها، soit عند حفافه ولا عند وحده تعرفيها، لازم كي ديرها لك لازم لها داك lissage. Lissage هو شويه صامت، à chaque fois lissage lissage. شوفوا les amis، كي نكملوا la vidéo هاديه، ان شاء الله في une autre vidéo ندير لكم l'application تاع la kératine، promis ان شاء الله. Alors le lissage، mon lissage يجي le soin تاع la kératine، لازم un shampoing sans sulfate، لازم ما تروحيش للبحر بزاف parce que الملح هذاك يقتل la kératine، ماشي يقتلها définitif mais يقتلها، genre الوسمو تاعها ما يوليش كيما كانت جديده. ننصح كامل اللي حابين دوك يديروا la kératine، يديروا la kératine bio، parce que vraiment vraiment انا راني بيها، ما طيح الشعر، خفيفه، كلي ما كيش دايره، غير دوشي تحكمي سيشوار تنشفي شعرك يولي لك كيما genre مجبود. ولا حبت تجبد شعرها تجبد la mèche et tout، ولا غير on dirait شعرك يولي خفيف خفيف خفيف، surtout تزيدي له شامبوان ou l'après-shampoing، parce que la kératine تحب كثرتها l'après-shampoing، علاه؟ باش تسهلها في المشيط في et tout. La kératine bio انا نصح كامل البنات بها، هاد la kératine vraiment مليحه. Pour les autres shampoings، انا pour le moment راني مع كاليدام. كي خلاص لي نروح نسيي Top Magic اللي راهم كاع الناس تهضر عليه في toute la gamme، وكاين تاني تسواليس. هادو كي نسييهم ان شاء الله ندير لكم une vidéo عليهم. البنات، j'espère هاد la vidéo تكون خفيفه عليكم، وان شاء الله نكون فدتكم شويه في la kératine اللي انا درتها. Abonnez و بارطاجيوها وديروا les j'aime. Merci.